رئيس الإصلاح عليه بالخروج، كان مربوط حاكم عليه الدين واليوم حب يقتلنا نحن. شكون هذا؟ رئيس الإصلاح. الوزير السيد محمد بن سالم يحب يقتلنا نحن. هذا الوزير يبيع في اللحم جيفه هو. سيد الوزير، المؤسسة هذه مؤسسة ما عندوش حتى تدخل فيها، ترجع له بسلطة الإشراف كوزارة فلاحة. صحيح المؤسسة هذه اليوم لأغراض شخصية، احنا نعرفوهم الأغراض هذوما الشخصية، لأنه هو متواطى مع ناس سرقونا قبل 10 سنين التالي، كانوا ينهبوا في أموال المؤسسة هذه. اليوم هو متواطى مع الناس هذيا، يحب يحل مجلس إدارة ويحب ينحي مدير عام اللي عامل أرباح للدولة، ووزارة المالية عندها الوثائق الكل، ما غير حتى موجب قانوني، ما غير حتى والقضاء قضاء، فما قضاء. لو كان عندنا نحن فساد مالي احنا كموظفين ولا كعمله ما نتمسكوش بالمجلس الادارة نتاعنا والا بالمدير العام، لانه نعرفوا مجلس الادارة نتاعنا اش قاعد يخدم، ونعرفوا سيد المدير العام اش قاعد قدم من اللي خذا المؤسسة عام 2000 ولا هو عام 2001. ولذا سيد الوزير اليوم كما قال ونعاودوا نقولوها، حب يأكد معلومة قالها على مرأ ومسمع كل التوانسة، اللي هو وزير رغم انفنا، اللي هو وزير رغم انف التوانسة. اليوم نقولوا له راك ماكش وزير رغم انف اتحاد كروم، وهذايا والايام بيننا. التحرك الاحتجاجي بتاعكم مازال متواصل؟ احنا الاحتجاج الى حد الان ماشيين فيه احتجاج سلمي، ولكن اذا كان باش يتمادى، لانه اذا كان ما نخدموش في الشهر هذايا اللي هو عام كامل مبني على الشهر هذايا نتاع الصابه، لازمنا معناها نخدموا باش نعملوا الانتاج، وهو اليوم معطلنا. اذا كان باش يتمسك احنا باش نخدموا على رواحنا، وفما قضاء وفما امور، اذا كان هو شادد ومتمسك احنا سادة باش نساعدوا، والايام كما قلت الايام بيننا.